مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتابعين الجدد اضغط الآن على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الدرس، وهو ضمن قائمة دروس القراءة والتكلم بالفرنسية للأطفال والكبار. إذن للإشارة فقط، فإن هذا الدرس للأطفال من سن 5 فما فوق، إذن للأطفال والكبار. الدرس الثاني. إذن في هذا الدرس سأشير بطريقة بسيطة وبالصورة والصوت وأيضا الكتابة لسو وسور وأوتور de وentre. إذن سأحاول أن أركب جمل وسأعطيكم صور، وأعيدكم أنكم ستتكلمون اللغة الفرنسية رغما عنكم. إذن حاولوا أن تتابعوا معي الدروس وستتكلمون اللغة الفرنسية بشكل بسيط وسهل. إذن المثال الأول: أين توجد هذه القطة؟ هذه القطة أمامكم، أين توجد؟ إذن فوق الطاولة، فوق الطاولة. إذن سنقول le chat est sur la table. إذن le chat est sur la table. إذن le chat القط est هو sur على la table الطاولة. لا يمكن أن نقول القط هو على الطاولة، نقول القط على الطاولة. إذن sur على le chat est sur la table. أعيدوا معي، وسأقوم بتمرين في آخر الدرس. في آخر الدرس سأعطيكم تمرين، إذن حاولوا أن تركزوا معي، ومن استطاع أن يجيب على التمرين فمستواه جيد بالنسبة لهذا الدرس. إذن le chat est sur la table. Le chat est sur la table. أين يوجد هذا القط؟ هذا القط أين يوجد؟ إذن تحت الطاولة. سنقول le chat est sous la table. Le chat est sous la table. القط تحت الطاولة. إذا نقول سو عندما نريد أن نقول تحت، نقول سو عندما نريد أن نقول تحت. إذا le chat est sous la table، القط تحت الطاولة. إذا هنا القط تحت الطاولة. ونقول sur عندما نريد أن نقول فوق، فوق أو على. إذن المعنى الحقيقي لسور هي على، يمكن أن نقول فوق الطاولة أو على الطاولة، ولكن المعنى الحقيقي لسور أو الترجمة الحرفية لسور هي على. le chat est sur la table أو le chat est sous la table. إذن sur على، sous تحت. إذن شاهدوا هذه الصورة. القط أين يوجد؟ القط أين يوجد؟ يمكنك إن كنت تعرف أن تكتب أين يوجد القط أن تدع بوز، أوقف الفيديو، دع بوز واكتب في التعليق أين يوجد القط. إذن le chat est sur le lit. Le chat est sur le lit. عيدوا معي، le chat est sur le lit. إذن le chat القط est هو sur فوق السرير. يمكن أن نقول فوق أو نقول على السرير. إذن le chat est sur le lit. Le chat est sur le lit.
إذن على السرير. إذن le chat est sur le lit. القط هو على السرير، أو القط على السرير. في اللغة العربية نقول القط على السرير. le chat est sur le lit. إذن هنا أمامكم في الصورة القط فوق الكرسي وتحت الطاولة. أنا سأكتب الآن كتابة خاطئة وأنتم حاولوا أن تركزوا معي. سأكتب الجملة بشكل خاطئ. Le chat est assis sur la table en bois. القط جالس تحت الطاولة من خشب. Le chat est assis sur la table en bois. القط جالس تحت الطاولة من خشب. هل le chat est assis sur la table en bois؟ إذن أوقف الفيديو وحاول أن تفكر في الصحيح. أين الخطأ؟ إذن الخطأ هو سنكتب هنا sous. le chat est assis sous مكان sur سنضع sous أي تحت sous la table en bois. إذن le chat est assis أي جالس. تشاهدون القط أنه جالس. le chat est assis sous تحت la table الطاولة en bois من خشب. الطاولة من خشب إذا مصنوعة من خشب en bois. إذا أردنا أن نقول sur، إذا أردنا أن نقول sur سنقول sur la chaise. chaise. إذا le chat est assis sur la chaise en bois. إذا القط جالس فوق أو على الكرسي أو على كرسي من خشب. le chat est assis sur la chaise en bois. القط جالس على كرسي من خشب وهو أمامكم. إذن سواء قلنا sous la table، le chat est assis sous la table en bois، أو قلنا le chat est assis sur la chaise en bois، فكلتا الجملتين صحيحتين. يمكنكم أن تكتبوا هذا، فأنا أقرأ هذا بشكل بطيء جدا وأبسط الدروس نزولا عند طلب الأطفال. إذا مشاهدينا الكرام، شاهدوا هذه الصورة. تلاحظون هنا أن هناك عصفور جالس تحت النافذة. عصفور جالس تحت النافذة. سنقول، أو لنفترض أن العصفور جالس تحت النافذة، سنقول هناك عصفور تحت النافذة باللغة العربية. إذن باللغة الفرنسية ماذا يمكن أن نقول؟ إذا أردنا أن نقول عصفور جالس تحت النافذة، أو هذا العصفور جالس تحت النافذة، سنقول il y a، هناك عصفور. il y a un oiseau. il y a un oiseau sous la fenêtre. إذن النافذة هي la fenêtre. sous تعني تحت النافذة. oiseau وهو عصفور. un oiseau عصفور. il y a يوجد، أو هناك يوجد، هناك أو يوجد. il y a. إذن هناك عصفور تحت النافذة. il y a un oiseau sous la fenêtre. أو il y a un chat sous la table. قلنا le chat وهو القط، la table الطاولة، يوجد قط تحت الطاولة. إذن il y a un oiseau sous la fenêtre، أو il y a un chat
sous la table. الآن سأمر إلى الكلمة الثالثة. إذا ماذا تلاحظون في الصورة؟ في الصورة هناك مجموعة من الأشخاص جالسين حول الطاولة. جالسين حول الطاولة. إذا يمكن أن نقول هناك أشخاص جالسون حول الطاولة، أو يمكن أيضا أن نقول نحن جالسين أو نحن نجلس حول الطاولة. نحن نجلس حول الطاولة. سنقول Nous sommes assis autour de la table. إذا استعملنا فوق الطاولة، تحت الطاولة. الآن ونحن نحيط بالطاولة، أو نحن نجلس حول الطاولة، يعني في جنبات الطاولة نحيط بها. إذا سنقول نحن نجلس حول الطاولة. إذا autour de يعني حول autour de تعني حول، يعني أننا نحيط بالشيء، جالسين نحيط بالشيء. Nous sommes assis autour de la table. وassis استعملتها مرتين في هذا الدرس لكي ترسخ في دينكم. قلت لكم le chat est assis sous la table en bois، أي القط جالس تحت الطاولة. assis جالس. Nous sommes assis autour de la table. autour تعني حول. autour تعني حول. autour de نقول autour de la table. autour de la table. سأعطيكم مثال آخر. إذا ما رأيكم أن نتكلم عن الأشجار مثلا تحيط بمنزل أو تحيط مثلا بمسبح؟ هذه الصورة أمامكم. ماذا تلاحظون؟ تلاحظون أن الأشجار تحيط بالمسبح. إذا قلنا بالنسبة عندما نكون حول الطاولة نقول Nous sommes assis autour de la table. نحن نجلس حول الطاولة. إذا هنا بالنسبة للأشجار والمسبح مثلا نقول باللغة العربية الأشجار تحيط بالمسبح. الأشجار تحيط بالمسبح، أي les arbres autour de la piscine. الأشجار les arbres. الأشجار les arbres. شجرة واحدة arbre. تحيط autour de تحيط أو حول، يعني نقول حول autour de حول، أو أحيط أو تحيط autour de la piscine. إذن autour de la piscine. les arbres autour de la piscine. أمامنا صورة لمسبح تحيط به الأشجار. إذن الأشجار تحيط بمسبح. ركزوا معي، ففي آخر الدرس سأعطيكم تمرين. الآن سأمر إلى الكلمة الرابعة. ذكرت في أول الدرس sous وسور وautour de، وهناك كلمة رابعة. إذا تلاحظون في الصورة أن الكلب بين مثلا كريم وشادي. يمكن أن نقول بين كريم وأنت مثلا يوجد كلب. بين كريم وشادي مثلا يوجد كلب. بين كريم أو شادي وأنا يوجد كلب. الكلب هو un chien. الكلب هو un chien. un chien. إذن entre Karim et toi il y a un chien. entre Karim et toi il y a un chien. بين كريم وأنت يوجد كلب. إذن بين entre بين
تعني entre. يمكن أيضا أن نكتب entre كريم إشادي. entre كريم إشادي il y a un chien. استعملت il y a مرتين في هذا الدرس. قلت لكم il y a un oiseau sous la fenêtre، وقلت لكم أن il y a تعني يوجد هناك أو يوجد il y a. وأيضا قلت لكم entre كريم إشادي il y a un chien. entre كريم إشادي il y a un chien. then il y a يوجد il y a. يمكن أن نقول il y a un chien entre كريم إشادي. سنأخذ هذه الجملة ونضعها في بداية الجملة. إذن il y a un chien entre كريم إشادي. إذن يوجد كلب بين كريم وشادي أو وأنت. يوجد il y a دائما نستعمله عندما نريد أن نقول يوجد. إذن entre بين autour de تحيط أو تعني حول. autour de تحيط أو تعني حول. sous تعني تحت. sous تحت. sur تعني فوق. sur تعني فوق. إذن أين يوجد القط؟ le chat est sous la table, sur la table, autour de la table. أو le chat est entre la table et la chaise. أي بين الطاولة والكرسي. le chat est sous أو sur أو autour de أو entre. إذن هنا في هذه الصورة القط يوجد بين الكرسي والطاولة. إذن سنكتب مثلا le chat est entre la table et la chaise. إذن هنا في هذه الصورة القط يوجد بين الكرسي والطاولة. هل سنقول le chat est entre la table et la chaise أو نقول le chat est autour de la table et la chaise أو le chat est sous la table et la chaise أو le chat est sur la table et la chaise. هنا في الصورة شاهدتم أننا نحن نجلس حول الطاولة. nous sommes assis sur la table. هل هي جملة صحيحة أم خاطئة؟ اكتبوا في التعليق. ضع بوز واكتب في التعليق هل الجملة صحيحة أم خاطئة. هل nous sommes assis sur la table أو sous la table أو autour de la table أو entre la table. إذن مشاهدينا الكرام حاولوا أن تنطقوا ولو قليلا مع أصدقائكم. حاول أن تتكلم مع صديق، مع زوجة، مع زوج، مع أي شخص، أخ، أخت، أو مع الأطفال، وخصوصا الأطفال. حاولوا أن يشاهدوا الأطفال هذا الفيديو مرات ومرات، وسيتعلمون نطق اللغة الفرنسية لوحدهم. فقط فليشاهدوا هذا الفيديو وساعدوهم فقط ليفهموا بعض الأشياء إن غابت عنهم باللغة العربية. وسيتعلمون اللغة العربية وأيضا اللغة الفرنسية في آن واحد. إذن أؤكد لكم حاولوا أن يشاهدوا أطفالكم هذه الفيديوهات